مرحبا بكم في التصحيح تاع فيسكاليتي نورمال. بروف حبيب الفتحاوي. دونك بالنسبه للسؤال الاول، لامبو باغ ديفينيسيون est obligatoire, essentiel, sans contrepartie, prélèvement en nature politique. دونك لامبو او الضريبه هي واحد المبلغ كتقداه الدوله من الاشخاص والمؤسسات بهدف تمويل النفقات ديال الدوله، يعني تمويل كل القطاعات اللي كتصرف عليها الدوله، الجيش، الشرطه، التعليم الى اخره. دونك واحد الاقتطاع اللي هو اجباري و سون كونتrepartie. Donc, la TVA est par définition. Donc, la TVA, c'est un impôt indirect de consommation. Donc, obligatoire, إجبارية و indirect. يعني ما كتوصلش ديريكت للدولة، كيكون عن طريق وسطاء. دونك بالنسبة للسؤال الثالث، parmi les fonctions de l'impôt، donc بين financière. بالنسبة للسؤال الرابع، les impôts qui ont une modalité de liquidation progressive. دونك بالنسبه لهذا السؤال، دونك لاكيديسيون بروغريسيف هي واحد العمليه تاع الضريبه اللي كتطبق عن طريق واحد لطو او لي تاريف فلا باز امبوزابل او كونتريبيابل. دونك هنا كنتكلموا على لي زامبو سيغ لو ريفوني. لي زيكزونيراسيون افيك droit à déduction signifie que vente TTC, vente hors taxe, achat hors taxe, vente en suspension, TVA sur achat récupérable. Donc بالنسبه l'exonération avec droit à déduction، بالنسبه لي زيكزونيراسيون يعني دوك اللي غير خاضعين للضريبه افيك دروا اديكسيون، يعني ممكن يرجعوا التيفي اللي مشات ليهم مع حق الاسترجاع الضريبه. دونك اشا اون تي تي سي، فونت اون اور تاكس. دونك بليس عندهم الحق يرجعوا ديك التيفيا. دونك هنا بالنسبه للتيفيا لي بيرسون امبوزابل خاضعين للضريبه، دونك لي زيكزونيراسيون اي لي سسبونسيون. دونك بالنسبه للخاضعين للضريبه كاينين اجباريا و شرط يعني اختياريا. دونك بالنسبه لاجباريا اشا اي فونت اون تي تي سي، اختياريا اشا لو فونت اون اور تاكس اي اشا اون تي تي سي. نفس الشيء بالنسبه لسون دروا ا ديديكسيون و افيك دروا ا ديديكسيون. دونك سون دروا ا ديديكسيون ما عندناش حق نرجعوا التيفيا، كنتكلموا على لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي. دونك بالنسبه لو سسبونسيون يعني تابع لهاد افيك دروا ا ديديكسيون. دونك داك مثلا اللي كيبيع لي الحواسيب في ليترونجي، مي هو كيصرف دوك كيخسر المواد الاوليه كيخسرهم في المغرب. دونك ديك التيفيا كتمشي ليه حيتاش هو كيشري بالاور تاكس، كيشري بالتي تي سي نورمالمون، كيشري بالتي تي سي. دونك عنده الحق يرجع ديك التيفيا، الدوله كدير معاه يشري بالاور تاكس ويبيع بالاور تاكس. Donc, la partie dernière, la partie pratique, exercice 1. Une entreprise spécialisée de la grande distribution, soumise au régime mensuel, il a réalisé en 2020 un chiffre d'affaires de juge minute à deux. Donc, on a un chiffre taxable, suspension, on a l'article 94. هادو الارقام مهمين باش هادو اللي تابعين الارتيكل اللي كاين فيهم الشيفر دافير. دونك شيفر دافير اكزونوري، دونك هذا افيك droit à déduction، donc sans droit à déduction. دونك لوكاسيون ديالو كوني هادي اور شون دابليكاسيون دي تيفيا، ما دخلش في الكالكول تاع التيفيا لو توتال. دونك هنا لو موا جونفيي 2020 درنا دو اوبيراسيون. لوبيراسيون الاولى هو اننا شرينا ماتيريال انفورماتيك اورديناتور 25000 درهم اون تي تي سي. دونك اوبيراسيون الثانيه معنا واحد الكاميونيت تستعملات تشرات في مارس 2016 ب 150000 درهم. دونك لي ليغمون بي 20%. تم البيع هو لافينا اللي طبقات في 2016. دونك بالنسبه للبروغاطا، انا هذه البروغاطا طبقات في 2016 هي 90%. دونك دابا نحسبوا البروغاطا اللي طبقات في 2021. دونك باش نحسبوا البروغاطا دونك الكالكول ديالها ساهل، كنزيدو شيفر دافير اون تي تي سي. دونك هنا الا عطاكم لو شيفر دافير اور تاكس كضربوا فيها 1.2. بالنسبه للموط الا كان عندك لو طو تي في دو 20%. دونك الا بدل لوطو كدير مثلا دار لوطو 14%، بالنسبه للشيفر دافير اون تي تي سي كدير لو شيفر دافير مضروب في 1 زائد لوطو، يعني 1.14 الا بدل لوطو حسب لوطو. دونك لو شيفر بليس لو شيفر دافير اكزونوري افيك دروا ا ديدكسيون. دونك هنا لارتيكل 92 بليس لو شيفر اون سسبونسيون لارتيكل 94 اولا 93. دونك هذا المبلغ كامل كنضربو في اون تي تي سي، دونك كنحولوه لتي تي سي، مكنخليوش في اور تاكس. والنيميراتور ديفيزي باغ لو نيميراتور. النيميراتور هو هاد البسط كامل اللي جمعناه بليس لو شيفر دافير اكزونوري سون دروا ا ديدكسيون بليس لو تي في اور شون، وكنضربوها في 100 حيت كتحسب بلا بورسونتاج.
دونك عندنا في هذا المثال لو شيفر دافير اون تي تي سي هزنا لو شيفر دافير 1,200,000 درهم ضربناه في 1.2 بلس لو شيفر دافير اكزونوري افيك دغوا ا ديديكسيون دونك الارتيكل 92 هو 100,000 درهم بلس لو شيفر دافير اون سسبونسيون دونك بالنسبه لو شيفر دافير اون سسبونسيون 200,000 درهم دونك هنا 300,000 درهم كنضربوها في 1.2 دونك الباس كامله كيعطينا 1,800,000 درهم كنزيدو ليها لو شيفر دافير اكزونوري سون دغوا ا ديديكسيون دونك 250,000 درهم بلس TVA hors champ. Donc TVA hors champ, location de locaux ما دخلش في الكالكول كنضربوها في 100 كتعطينا البوا تاع 78.26%. دونك هنا بالنسبه للجواب دي. دونك بالنسبه للتي في كونسيرنون لو ماتيريال انفورماتيك دونك ماتيريال انفورماتيك سيت اون موبيليزاسيون دونك شينا اما ماتيريال انفورماتيك باغ شيك 25,000 درهم تي تي سي. دونك اول حاجه نديروها نحولو التي تي سي لاور تاكس. دونك عندنا لو طو 20%. اول حاجه نديروها باش نحولو التي تي سي لاور تاكس نقسمو كتقسم على 1.2. دونك هنا لو مونطو تي في سيتادير ايكال لو مونطو دو اور تاكس في لو طو تي في لو مونطو اور تاكس هو لو مونطو تي تي سي بلس 1 ديفيزي باغ 1 بلس طو تي في دونك هنا اللي عندنا 20% دونك ايكال تي تي سي مقسوم في 1.2 مضروب في لو طو تي في دونك مضروب في 0.2 دونك مي هنا عندنا الماتيريال انفورماتيك وحنا عارفين بلي الماتيريال انفورماتيك يعني داخل في الاستعمالات المكثفه في لونتربريز ليزاج ميكس. دونك هنا بدا خصنا نضربو في البروغاتا. دونك الا ضربنا في البروغاتا كتعطينا 4167 ضربنا 25,000 مقسوم في 1.2 نضرب في 0.2 كتعطينا 4167 كنضربوها في لوطو دو بروغاتا كتعطينا 3261 فاصل شي حاجه تقريبا هي 3262 يعني الريبونس سي. دونك انا بالنسبه لا في ان ا ديال لي موبيليزاسيون سي دي دونك باش نحسبوا لا في ان ا دونك العلاقه هي لا في ان ا هي لا فالور دوريجين موان لو كيمي دامورتيسمون. دونك بالنسبه لا فالور دوريجين كنهزو لو ثمن البري داشا بلس لو بري داشا في لو مونطو دو تي في ان موان البروغاتا. دونك هذا كامل كيتسمى بري نو ريكوبيرابل. دونك عندنا لو بري داشا في التمرين باش شرينا لي كاميونيت 350,000 درهم بلس 350,000 درهم في لوطو تي في مضروب في واحد ناقص لو طو دو بروغاتا ابليكي اون 2016 في 2016 ماشي في 2020 كتعطينا 357,000 درهم. دونك بالنسبه لو دوتاسيون او زامورتيسمون كنهزو هاد لو مونطون كنضربوه في 20%. دونك هنا اللي عطانا في اشاره في التمرين بلي عندنا الماتيريال 10 دونك كنقسمو على 10 كنضربوش في 20%. مي هنا اون سيتيريس ادي بيان موبل حيتاش لي بيان موبل هي دوك المبيان اللي كيبقاو عندنا في فتره قليله في لونتربريز. دونك هادي بيان موبل كنقسمو على 5 دونك هنا 20% هي 1 sur 5. بالنسبه لي بيان ايموبل كنقسمو على 10 ايموبل يعني كيبقاو عندنا فتره كبيره في لونتربريز وغالبا كيكونوا لي انستركسيون لي تيغان الى اخره. دونك هنا نحسبوا المده اللي دوز عندنا لي كاميونيت شريناها في 3 شهر 3 2016 وبعدها في 31 في 1 جونفي. دونك هنا عندنا 10 موا دونك 10 موا et 4 années et 1 mois donc ça fait 11 mois et 4 ans. دونك عندنا 11 موا و 4 سنين مازال ما كملت 12 موا. دونك لو كيميل غنهزو هاد لو مونطون اللي حسبنا تاع لو دوطاسيون زامورتيسمون غنضربوها في هاد 4 سنين غنزيدو ليها هاديك 11 على 12 نزيدو 11 مقسوم في 12 دونك صافي 351,050 درهم. دونك سي لا في ان ا كنهزو لا فالور دوريجين كنقسمو منها لو كيميل دامورتيسمون كتعطينا 5,950 درهم. دونك سي لا ريبونس ا. Quelle est la régularisation qui s'impose aux opérations de. Donc, on a le césure, nos conservations. Donc, on a bien le changement de prorata. Un bilan de prorata, il y a reversement et liquidation. Donc, il a نقصات البروغاتا il نقصات البروغاتا كنديرو reversement ولا طلعات كنديرو liquidation. دونك هنا في لا ريغولاريزاسيون عندنا في 2016 عندنا البروغاتا 90% في 2021 عندنا البروغاتا 98.26%. دونك هنا نزلات البروغاتا 11% دونك هنا سيتادير 11 بوين 11 بوين. دونك on a un reversement de TVA بويسكو عندنا 11 كبر من 5 دونك ممكن نديرو ريغولاريزاسيون. كون عندنا ديمينيسيون ب5 ولا اقل مكنديروش ريغولاريزاسيون. دونك كيفاش كنديرو كنهز 1 sur 5
نضرب في 350 ألف درهم لو بري داشا، كنضربو في لوطو تيفيا في لا فارياسيون دو بروراتا في 2016 و 2021. دونك صافي 1643.6 اللي تقريبا هي 1644. دونك انا نجاوب بي. دونك انا بالنسبه للاكزرسيس الثالث، une société exerçant une activité industrielle et activité de négoce. Donc on a la déclaration, le résultat fiscal de 31 mars. On a le chiffre d'affaires hors taxe 200 مليون ديال الدرهم، bénéfice net 30 مليون 300 ألف، chiffre d'affaires industriel 120 مليون، chiffre affaires commerciales 80 مليون. دونك ديتيرميني لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك عندنا العلاقه تاع لا كوتيزاسيون مينيمال كتساوي شيفر دافير في نضرب 0.5 نقسمو في 100. دونك الا عوضنا 200 مليون نضرب 0.5 ديفيزي بار 100 هي 1 مليون. دونك لا ريبونس بي. بالنسبه لو ديتيرميني لو ليس كوريسبون او شيفر دافير ريلاتيف على الاكتيفيتي اندستريال. دونك العلاقه هي ليس كتساوي البينيفيس نيت في لوطو موان سوم ان ديدوير مضروب في لو باغ. هنايا الا عندنا اون شيفر دافير ما عندناش، عندنا واحد تيب تاع لا سوسيتي بلا ما كنضربوش في هاد لو باغ دو شيفر دافير ريلاتيف يعني لو بورسونتاج. مي هنا عندنا واحد لو شيفر دافير اي دو سوسيتي، داكشي علاش كنضربو في البورسونتاج، يعني شحال كتشكل لينا هاد الاكتيفيتي اندستريال في لو توتال دو شيفر دافير. دونك اش كنديرو في هاد لو باغ، كنهزو لو مونطون دو شيفر دافير اندستريال 120 مليون كنقسموها على 200 مليون كتعطينا، كنضربوها في بورسون كتعطينا 60%. دونك باش نحسبوها لو البينيفيس نيت عطانا التمرين البينيفيس نيت هو 300 ألف درهم. دونك كنستعملو الجدول تاع الاندستريال ماشي تاع النورمال. دونك عندنا لوطو هنا 28% في الاندستريال. دونك هنا انفيريور او ايكال 300 ألف درهم، كنزيدو 300 ألف درهم كنضربوها في لوطو 10%، كنقصو منها والو سوما غيان اديدوير زيرو، وكنضربوها في لوطو. دونك لوطو دو باغ اللي كتشكل لنا هاد الاكتيفيتي اندستريال في لو توتال دو شيفر دافير هو 60%، كيعطينا 18000 درهم. دونك هنا لا ريبونس سي. بالنسبه لو تيرميني ليس كوريسبون او شيفر دافير ريلاتيف على الاكتيفيتي دو نيغوس. دونك نفس الشيء. دونك هنا الا كانت كتشكل عندنا دو سوسيتي اندستريال و نيغوس، الا كانت كتشكل هاد الاندستريال 60%، دونك باينه بلي 40% يتشكل هاد دو نيغوس. دونك 100% موان 6 60 ايكال 40. دونك بلا ما نديرو عاوتاني ولا نديرو الطريقه هي اننا كنهزو 100 مليون كنقسمو على 200 مليون كيعطينا 40%. دونك هنا كنخدمو داك الجدول العادي ماشي تاع اندستريال جينيرال. دي فاصون جينيرال عندنا 300 ألف درهم لو بينيفيس نيت، عندنا لو بينيفيس نيت في التمرين هو 300 ألف درهم. دونك لو 300 ألف درهم كنضربوها في لوطو غيان ادي دبيغ اوسي، وكنضربوها في لوطو لي با، دونك 16000 درهم. دونك هنا في السؤال 14 ديتيرميناسيون دو ليس ا بي. دونك بالنسبه ليس ا بي كنقارنو لو مونطون لو توتال دو مونطون دو ليس اي لو كوتيزاسيون مينيمال، يعني كنقارنو هاد المجموع اللي تلاقينا في ليس. دونك تلاقينا 18000 درهم زائد 12000 درهم هي 30000 درهم، وكنقارنو مع الكوتيزاسيون مينيمال هي 1 مليون. دونك باينه 1 مليون هي الكبيره، دونك هي اللي غادي دونك هي اللي غادي تحسب. دونك هنا ما كايناش 1 مليون، دونك سي toute réponse. Exercice 3, c'est une société à un capital 1,150 000 dirhams, intégrée en 2015, l'intérêt de 210 000. Donc, on a le montant avancé, le taux pratiqué, le taux le taux réglementé. Donc, le dépassement relatif au montant. Donc, on a le montant avancé, on a le capital, donc on a le taux pratiqué. دونك كتعطينا 37500. دونك سي ريبونس دي. بالنسبه لو ديباسمون ريلاتيف اوطو، دونك كنهزو هاد لو مونطون الكابيتال كنضربوه في لا فارياسيون تاع لو طو براتيكي اي لو طو ريغلومونتير. دونك صافي 126500. ريبونس سي. كاين لا فالور لا ريغولاسيون كي سامبوز ou bien la valeur à réintégrer. دونك هنا بما اننا خدنا بلا ميثود انديريكت، انا نزيدو هاد لو مونطون ديباسمون ريلاتيف او مونطون نزيدو ليه لو ديباسمون ريلاتيف او طو تعطينا 164000. كون خدمنا هاد الميثود انديريكت نقصو نديرو لو سوستراكسيون ماشي لاديسيون. كنشكركم على المشاهدة تاع الفيديو. نتمنى دائما الحجة ديال ان شاء الله. التوفيق.